حول العالم تروى الكثير من القصص التي تدور حول بيوت يقال أنها مسكونة بالأشباح. بعض هذه القصص من وحي الخيال، وبعضها الآخر يستند إلى قصص حقيقية. أحد أشهر هذه البيوت بيت لالوري الموجود في مدينة نيو أورلينز في ولاية لويزيانا الأمريكية، والذي ارتبط اسمه بمالكته الأولى مدام دلفين لالوري. ولدت دلفين لالوري، أو كما كان اسمها عند الولادة دلفين ماكارتي، عام 1787 في مدينة نيو أورلينز من أصول إيرلندية. كانت عائلة ماكارتي عائلة ثرية جدا، كما أنها كانت تتمتع بنفوذ كبير في لويزيانا. عام 1800 تزوجت دلفين من شخص إسباني يدعى دون رامون دي لوبيز. كان رامون ضابطا رفيع المستوى، كما أنه شغل منصب قنصل إسبانيا في لويزيانا. أنجبت دلفين من زوجها الأول ابنتها الكبرى ماري دلفين لوبيز، والتي كان لقبها بوركيتا. عام 1804 مات رامون، وانتهى زواج دلفين الأول، والذي استمر ل4 أعوام فقط. تزوجت دلفين للمرة الثانية عام 1808 من شخص يدعى جون بلانك. كان جون تاجرا ومصرفيا بارزا، إضافة إلى كونه محاميا. أنجبت دلفين من جون 4 أطفال: ماري لويس بولين، ماري لويس جين، لويس ماري لور، وجين بيير بولين. عام 1816 انتهى زواج دلفين الثاني بموت زوجها أيضا. عام 1825 تزوجت دلفين للمرة الثالثة من طبيب يدعى ليونارد نيكولاس لالوري. كان ليونارد أصغر من دلفين بحوالي 20 عاما، وتعرفت عليه عندما كان يعالج إحدى بناتها. بنت دلفين منزلا فخما في رويال ستريت في الحي الفرنسي في نيو أورلينز عام 1832، وأقامت فيه مع زوجها وبناتها اللاتي لم يتزوجن بعد. كانت مدام دلفين لالوري وزوجها جون من أبرز الوجوه الاجتماعية في نيو أورلينز، وكانوا مشهورين بفعالياتهم الاجتماعية. كانت دلفين تتفنن في تنظيم الحفلات التي يطغى عليها طابع الإسراف والبذخ إلى درجة كبيرة، تجعل من كل حفلة من هذه الحفلات الحدث الأبرز في المدينة. وكان أغلب المدعوين من الشخصيات الأكثر نفوذا في المجتمع، من سياسيين وأثرياء. وكثيرا ما كان يقع المديح على سيدة البيت، والتي كانت تعتبر من أكثر النساء ذكاء وجمالا في المدينة. كانت مدام لالوري تدير شؤون عائلتها بنفسها، إضافة إلى أن بناتها كن أكثر بنات نيو أورلينز أناقة وجمالا. كل هذا جعل منها إحدى أكثر النساء تأثيرا في المدينة. ولأن امتلاك العبيد كان يعتبر رمزا للجاه والثراء، كان لدى مدام لالوري وزوجها عدد لا بأس به من العبيد الذين كانوا يؤمنون الرفاهية في البيت ويقومون بأعمال تجهيز الحفلات. كانت مدام دلفين لالوري حريصة على الظهور بمظهر السيدة التي تعامل عبيدها معاملة إنسانية، وكانت تبتسم في وجوههم دائما، حتى أنها أعتقت 2 منهم. ورغم الصورة المثالية التي رسمتها لنفسها، إلا أن ضيوفها كانوا يلاحظون أشياء غريبة. كان يلفت انتباههم مزال الخدم الشديد والتعب على ملامحهم، كما أنهم كانوا يلاحظون خوفهم من نظرات سيدتهم وارتجافهم لمجرد سماع صوتها. الجيران أيضا كانوا يتهامسون فيما بينهم عن استبدال خادمات البهو في بيت لالوري دون أي تفسير، وعن اختفاء عامل الإسطبل فجأة وعدم رؤيتهم له مرة أخرى. في إحدى الأيام سمعت إحدى الجارات صراخا، التفتت فرأت مدام لالوري تركض غاضبة وراء خادمتها الشخصية ليا، التي لم يتجاوز عمرها 12 عاما. انتهت هذه المطاردة بإلقاء ليا نفسها إلى حتفها، خوفا من أن تمسك بها سيدتها.
أبلغت الجارة السلطات بما شاهدت، وتبين صدق كلامها من خلال التحقيقات. كان هناك قانون يحظر المعاملة القاسية للعبيد في مدينة نيو أورلينز، لذلك تم الحكم بمصادرة 9 عبيد من مدام لالوري، وتم بيعهم في مزاد علني. ولسوء حظهم الشديد كلفت مدام لالوري بعض أقاربها بشرائهم ثم بيعهم لها سرا، وبمجرد عودتهم إلى البيت بدأت أسوأ كوابيسهم تتحقق. كانت ديلفين عازمة على جعلهم يدفعون الثمن، لأنها شعرت بطريقة ما أنهم سبب الإهانة التي لحقت بها، خصوصا بعد تجنب أصدقائها القدامى لها وتجاهل دعواتها للحفلات من قبل الكثيرين، وذلك عندما انتشرت القصص عن سوء معاملتها لعبيدها في كافة أرجاء المدينة. في 10 من نيسان عام 1834 اندلع حريق في المطبخ في بيت مدام لالوري، وبدأ ينتقل لبقية أجزاء المبنى. وصل رجال الإطفاء إلى المكان، وأثناء إطفائهم للحريق سمع الرجال صرخات استغاثة صادرة من علية في الطابق العلوي. طلب رجال الإطفاء من مدام لالوري إعطائهم المفتاح لإنقاذ الأشخاص في الداخل، إلا أنها رفضت. كانت تركض في كل أنحاء البيت طالبة مساعدتها في إنقاذ تحفها وممتلكاتها الثمينة، وغير مبالية بصرخات الاستغاثة الصادرة من العلية. كان يتوجب على رجال الإطفاء إنقاذ كل ما في المبنى، لذلك قام أحدهم بخلع الباب ليتفاجأ هو ومن معه بأفظع ما يمكن لإنسان رؤيته على الإطلاق. وجدوا داخل العلية المظلمة عددا من العبيد من الجنسين في حالة يرثى لها. بعضهم كان ميتا وبعضهم الآخر كان يتمنى الموت. عدد منهم كانوا مقيدين إلى الجدران بالسلاسل، وتم تثبيت آخرين على طاولات مخصصة للعمليات الجراحية، وكان واضحا أنهم خضعوا لتجارب طبية مجنونة. وجدوا أيضا بعض العبيد الأحياء داخل أقفاص مخصصة للكلاب، وقد تم ربطهم مع جثث بشرية متعفنة، كما كانت هناك رؤوس وأعضاء بشرية منثورة في المكان. تم شق بطون عدد من النساء ولفت أمعاؤهن حول خصورهن، وملئ فم إحداهن بروث الحيوانات، ثم خيطت شفتاها. لم يكن الرجال أفضل حالا، فقد انتزعت أظافرهم واقتلعت عيونهم وبترت أعضاؤهم التناسلية. كان هناك رجل معلق بالأغلال، ويوجد ملعقة نحاسية تبرز من خلال ثقب في رأسه، كما لو أنها استخدمت لخفق دماغه. تم التعذيب في كثير من الأحيان بطرق لا تؤدي إلى الموت السريع. بعض الضحايا وجدوا وقد خيطت أفواههم وعيونهم وقطعت آذانهم، وآخرون انتزعت عظامهم. هرب رجال الإطفاء من المشهد المروع، واستدعي الأطباء من المشفى القريب. كانت هذه شهادة رجال الإطفاء خلال التحقيقات، وتبين فيما بعد أن خادمة عمرها 70 عاما كانت مدام لالوري قد ربطتها في الفرن في المطبخ هي من أشعلت النيران في محاولة منها للانتحار، لأنها كانت خائفة من أن تأخذها لالوري إلى العلية. في اليوم التالي للحريق نشرت الصحف المحلية الخبر مع شهادات رجال الإطفاء، وانتشر خبر الفاجعة في جميع أنحاء المدينة. اجتمع عدد كبير من الغاضبين أمام بيتها، كان طلبهم الوحيد هو الانتقام من مدام ديلفين لالوري. كانت ديلفين تعرف أنها لن تنجو بفعلتها إلا بالهرب، لذلك حملت ما يمكن حمله من ذهب ومجوهرات ورحلت. مكان رحيلها ما زال موضع جدل. بعض الوثائق التي وجدت لاحقا في الأرشيف الفرنسي كشفت أن ديلفين لالوري توفيت عام 1849 في فرنسا. الرواية الأخرى تقول بأن مدام لالوري لم تغادر ولاية لويزيانا أبدا، بل عاشت فيها تحت اسم مستعار. بعد رحيل مدام لالوري بقي بيتها مهجورا لفترة من الزمن،
ادعى عدد من الأشخاص خلال هذه الفترة أنهم كانوا يسمعون صرخات المعذبين تصدر من البيت ليلا، وادعى آخرون أنهم كانوا يشاهدون أطياف العبيد يتجولون على الشرفات. كما انتشرت أخبار تفيد بأن المتشردين الذين كانوا يدخلون البيت طلبا للمأوى اختفوا للأبد ولم يظهر لهم أي أثر بعد ذلك. بعد أن بقي البيت مهجورا لأكثر من عامين، اشتراه أحد الأثرياء غير آبهم بكل ما قيل عنه، ورغم أنه أنفق مبلغا كبيرا من المال لإعادة ترميمه إلا أنه لم يستطع أن يسكن فيه أكثر من 3 شهور، فقد كان يعاني من الأصوات الغريبة والصرخات وصيحات الألم طوال الليل. حاول تأجير الغرف بشكل منفصل لكي يستفيد من المبنى، لكن جميع المستأجرين كانوا يهربون من البيت بعد فترة قصيرة. في نهاية المطاف استسلم الرجل للأمر الواقع وتركه مهجورا مرة أخرى. بعد نهاية الحرب الأهلية الأمريكية عام 1865 أعيد إعمار البيت المهجور وحول إلى مدرسة ثانوية للبنات، ثم إلى مدرسة للموسيقى والرقص. حدثت عدة قصص غريبة في المبنى وهجر مرة أخرى، وبقي مهجورا هذه المرة حتى نهاية القرن ال19. كانت تلك الفترة هي فترة الهجرة الكبيرة إلى أمريكا، وأتى الكثير من الطليان للعيش في مدينة نيو أورلينز خلال هذه الفترة. اشترى تجار العقارات المباني القديمة والمهجورة وحولوها إلى شقق رخيصة لهذه الموجة من المستأجرين. كان بيت لالوري أحد هذه المباني، ولكن الأجر المتواضع للشقق لم يكن كافيا لإبقاء المستأجرين في المبنى. تم تسجيل عدد من الأحداث الغريبة، كتعرض أحد المستأجرين لهجوم مباغت من رجل أسود مقيد بالسلاسل ظهر واختفى فجأة. إحدى النساء المقيمات في المبنى رأت امرأة جميلة وأنيقة متكئة على السرير ومنحنية فوق رضيعها النائم، فأغمي عليها من الصدمة. كما ادعى بعض السكان أنهم شاهدوا حيوانات ميتة ومقطوعة الرؤوس في أماكن مختلفة من المبنى، وادعى آخرون أنهم تعرضوا لهجوم أشباح غاضبة، إضافة إلى سماع كثيرين لأصوات الصرخات وصيحات الألم خلال الليل. بعد كل ما حدث لم يكن من السهل أبدا الاحتفاظ بالمستأجرين في المبنى، فتم هجره مرة أخرى. استخدم المنزل كحانة في وقت لاحق، وتحول في أواسط القرن ال20 إلى معرض للأثاث الفاخر. اشتبه مالك المعرض بأعمال تخريبية عندما وجد بضاعته مدمرة ويغطيها سائل عفن غامق اللون، لذلك قرر أن ينتظر حاملا بندقيته في إحدى الليالي على أمل أن يعود المخربون. لم يدخل أي شخص إلى المبنى طوال الليل، وعند طلوع الفجر وجد الأثاث مدمرا مرة أخرى، فقام بإغلاق المعرض مباشرة. حتى أن الممثل الأمريكي نيكولاس كيج اشترى منزل مدام لالوري عام 2007 وباعه بأقل من السعر الذي اشتراه به عام 2009. سواء كانت القصص التي انتشرت حول ظهور الأشباح صحيحة أم لا، يبقى بيت لالوري أحد أهم معالم الرعب في العالم، وتبقى مدام دلفين لالوري إحدى أكثر النساء شرا وإجراما عبر التاريخ.